Voilà. Alors سلمى، هذا عطيني برك la fourchette. Voilà، نروحو غير هكذا كيما كنا نديرو بكري. Voilà، كل واحد كيفاش يحب يزوقها من فوق. كاين يدير شي vermicelle، شي سكر، يخليها الصغار يحبوا كي تكون بلا vermicelle. والكبار يحبوها simple. هكذا نحطوها في four، déjà شعلناها l'avance ب 10 حتى 15 دقيقه، الطيب 170 درجه حتى ثاني 15 حتى ل 20 دقيقة على حسب ال four تاعك تاعي ماشي كيف. مش كيف كيف، oui. انا سلمى، شوفي الطابع تاعنا كيفاش طاب الشباب، حميم الله الله. Oui، خرجت محمره. مليح بزاف شباب، يعطيك الصحه. تذوقي؟ Oui، ندوق bien sûr. دوقي سلمى. بصحتك. تهبل، excellente. بصحتك بنتي، انت اللي خدمتي، يعطيك الصحه. ميرسي. هذه كانت وصفتنا لنهار اليوم. اللي يحب الوصفة يروح لموقع التواصل الاجتماعي يلقاها تما بالمقادير تاعها. ان شاء الله تعاودي يجيك العريان والطابع ويجيك بالطبع ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. للوصفه الجاية ان شاء الله، مع السلامه.